السلام عليكم ورحمة الله. यहाँ एक फनी खराबी لقد की वजह تأخر البث لسبب خلل فني حدث من هنا का وانصلح الآن. सैटेलाइट वाला उसका कसूर नहीं इसमें, बल्कि यहीं की खराबी थी, वो ठीक हो गई है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا। सूरह निसा आयत 4। इसके दर्स के ताल्लुक में हम आखिरी हिस्से पे पहुँचे हैं, जहाँ एड لقد وصلنا إلى الجزء الأخير من درس هذه الآية، حيث ذكرنا أمس مرض الإيدز، ये वो बीमारी है जो खुदा ताला की तरफ أي فيروس نقص المناعة البشرية. नाजिल हुई है, और इसके मुतालिक मैं पहले हवाले पढ़ चुका हूँ कि क़तियत के साथ ये बात साबित है। अब तो تعرضنا لهذا البيان لأنه مرض نزل عذابا من الله تعالى، وسبق أن قرأت بعض المقتبسات التي تثبت ذلك قطعا، بل أصبح المحققون المسيحيون أنفسهم يعترفون بذلك، إذ أدلى أحدهم على قناة شهيرة في أمريكا ببيان مفاده: لا أشك في أن هذا المرض الذي نزل علينا عقابا من الله تعالى إنما نزل لتنبيهنا إلى أننا إذا خالفنا قوانين الله تعالى فإنه قادر على معاقبتنا. فهذا هو الموضوع الذي من أجله تطرقنا إلى ذكر هذا المرض في هذا السياق. والأمر الآخر هو أنه قد ألصقت بالإسلام اتهامات قذرة بدوافع التعصب، وبالتالي فهذا هو المرض الذي يرد كل هذه الاتهامات إلى أصحابها، بل يضرب بها على وجوههم، لأنه يقدم طريقا قطعيا لإجراء المقارنة بين الإحصاءات التي لا دخل لها للتقديرات والتخمينات، بل يمكنكم القول عن بعض البلاد المعينة بناء على الإحصاءات القطعية أنها تفيض ببعض أنواع الفاحشة والسيئات. وبما أن القس واري قد ذكر كل هذه الأمور عن الإسلام، وسبق أن ذكرت في درس أمس، بكل تحد وتعصب أعمى، لذلك فإن بلده قد أحرز قصب السبق في هذا المجال. يعني أن هذا المرض موجود في البلاد المسيحية بشكل عام، ويتفشى الآن في بلاد غير مسيحية أيضا، ولكن الحق أن تفشيه في أمريكا يندر نظيره في البلاد كلها. والآن أقدم لكم بعض الإحصاءات التي أخذت من كتاب Data of Statistics Eurominator من عام 1995، أي بيانات الإحصاءات ليورومينيتور من عام 1995، وقد ورد فيه. ذكرت هنا قائمة طويلة من البلاد وفقا لأعلى عدد من حالات الإيدز المبلغ عنها بحلول عام 1991، وعلى رأسها الولايات المتحدة التي وصلت فيها حالات الأموات أو حالات الإيدز المبلغ عنها عام 1991 إلى 35,696 حالة. أما الحالات المبلغ عنها في الفترة الواقعة بين عام 1986 و 1991 في أمريكا فقد بلغت 207,009 حالات. दूसरे नंबर पर युगांडा है। وقد حل في المركز الثاني في هذا المجال أوغندا، التي وصلت حالات الإصابة بالإيدز فيها عام 1991 8,471 حالة.
بينما كان مجموع هذه الحالات فيها في الفترة الواقعة بين عام 1986 و 1991 30,190 حالة. ولقد ذكر بخصوص أوغندا أن الجزء المسيحي منها أكثر إصابة بهذا المرض من غيره، ويعرف العالم كله أن أوغندا مركز للمسيحية حيث يقيم أساقفتهم الكبار، وهذا الجزء كله مسيحي تقريبا. انتشر فيه هذا المرض الذي سموه سليم، وهو الاسم الذي أطلق الآن على هذه المنطقة كلها. لقد تفشى مرض الإيدز في هذه المنطقة وازداد لدرجة يطلعنا أطباؤنا الآن على أن هناك خطرا لأن ينسف هذا المرض أهل المنطقة كلها. فأوغندا تحتل مركزا ثانيا، إلا أنها قد تكون الأولى من ناحية عدد سكانها، أي ليس صحيحا التلاعب بالإحصاءات من أجل إثبات ظلم القسوري. لابد من مراعاة أمرين اثنين، أحدهما أن عدد سكان أمريكا كبير جدا بإزاء أوغندا، فإن عدد سكان أمريكا أكثر من 200 مليون، ولعله قد بلغ 240 مليون نسمة الآن أو أكثر من ذلك، وتقديري أنه قد بلغ نحو 240 مليون نسمة تقريبا. أما عدد سكان أوغندا فهو أقل من ذلك بكثير، وعليه فإن إصابة 30,000 شخص بالنسبة إلى أوغندا عدد كبير بالمقارنة ب200,000 إصابة في أمريكا. والأمر الثاني هو أن نظام جمع الإحصاءات في أمريكا قوي ومتطور، وبالتالي فكلما علم بحالة الإصابة بالإيدز في البلد كله أدخل ذلك في نظام الإحصاءات. أما في أوغندا فليس الأمر كذلك، ولا يوجد فيها نظام لجمع كل هذه المعلومات بشكل عام، ولا حتى في المنطقة التي يتعرض فيها الناس بالكثرة لهذا المرض ويموتون. يسأل حضرته أحد الحضور: هل كنت في هذه المنطقة يا أيها الدكتور؟ لا، بل كنت في تنزانيا. على أي حال، لقد زرت هذه المنطقة وعقدنا فيها مجلسا أيضا، وكان كثير من المرضى يأتون في المستشفى التابع للجماعة هناك. لقد أوصينا العاملين بألا يعاملوهم كالمنبوذين، ولكن في الوقت نفسه لابد من أخذ الاحتياطات اللازمة للوقاية من انتقال هذا المرض. كانت تتراءى لنا في هذه المنطقة وجوه أوشكت على الموت، في حين لا يوجد نظام محكم لتسجيل كل هذه الحالات. والجزء الثاني لأوغندا هو الذي يسكنه المسلمون عموما، وهناك فرق واضح بين الجزئين حيث لا وجه للمقارنة بينهما، إذ إن حالات الإصابة بهذا المرض تكثر في المنطقة المسيحية وتقل كثيرا في المنطقة المسلمة. وبما أن الفاحشة بدأت تنتشر في العالم كله بشكل عام، لذلك فإن حالات الإصابة بالإيدز بدأت تكثر في المناطق الأخرى أيضا. برازيل نمبر 3 पे है, تنزانيا البرازيل تحتل المركز الثالث، وتنزانيا الرابع، وزيمبابوي الخامس. 5 पे. In general, the countries with the lowest number of AIDS cases. بشكل عام كانت البلدان التي لديها أقل عدد من حالات الإصابة بالإيدز بين عام 1986 و 1991 هي بلاد الشرق الأوسط، وهي المنطقة التي شن عليها القس المذكور هجومه. لاحظوا الآن الفرق الشاسع، إذ إن مرض الإيدز يقل كثيرا في هذه البلاد، ومنها اليمن، فلا يوجد فيه حالة واحدة من الإصابة بالإيدز، بينما لم تكن حالة واحدة في الإمارات العربية المتحدة عام 1991. أما الآن فقد سجلت 8 حالات من هذا المرض، مما يعني أن الفاحشة وجدت طريقها إلى هذه المنطقة أيضا. أما في الكويت فقد سجلت 5 إصابات بالإيدز عام 1986، بينما سجلت عام 1991 3 حالات أخرى. ولكن يجدر الانتباه فيما يتعلق بهذه البلدان الغنية التي تملك ثروات النفط أن إحصاءاتها تكون خاطئة إلى حد كبير، وذلك لأن أمراء هذه البلاد إذا أصيبوا بمثل هذا المرض الذي يخشون من افتضاح أمرهم به، فإنهم يقدرون على السفر إلى أمريكا أو إلى بلاد أخرى ويموتون في مستشفياتها حتى لا يطلع أحد على أسرارهم
ولئلا يدخل اسمهم في الإحصاءات المحلية. مع كل ذلك هناك فرق شاسع فيما تقدمه الإحصاءات من حقائق مما يدل على طهارة أهل هذه البلدان وتمسكهم بالعفة. أما قائمة البلاد الأخرى فمن بينها سوريا أيضا، إن القول عن سوريا أن الجميع فيها أغنياء حيث يهربون من بلدهم عند إصابتهم بهذا المرض لهو قول يفتقر إلى المصداقية، ولا سيما أن هناك أنواعا من الحظر المفروضة على الشعب فلا يسهل الخروج من البلد. مع كل هذا لم تكن حتى حالة واحدة من الإصابة بالإيدز عام 1991 ولا في الفترة الواقعة بين عام 1986 و 1991، وهذا البلد أيضا بلد مسلم. لا شك أن بعض المسيحيين أيضا يقطنون، ولكن نسبتهم قليلة، كما أن هذه الهيئة التي تجمع هذه الإحصاءات لم تجد حتى حالة واحدة في البحرين أيضا. وإن البيان الذي أصدرته منظمة الصحة العالمية لهو جدير بالانتباه، حيث يقول: 15 दिसंबर 1995 तक एड्स के 193 ममालिक में 12,91,810 केसेस रिपोर्ट किए गए। لقد سجلت حالات الإصابة بالإيدز حتى 15 من كانون الأول لعام 1995 وقد وصلت إلى 1,291,810 حالات في 193 بلدا من بلاد العالم كله. كنت في السابق أقدم لكم إحصاءات حتى عام 1991، أما هذه الإحصاءات فهي حتى عام 1995، ويمكن تقدير الوضع من خلال هذه الإحصاءات كيف أن هذا المرض ينتشر بسرعة متناهية حيث يخرج عن السيطرة. فلقد سجلت حالات الإصابة بالإيدز حتى 15 من كانون الأول لعام 1995، وكانت قد وصلت إلى 1,291,810 حالات في 193 بلدا من بلاد العالم كله. أما من كانون الثاني إلى كانون الأول من عام 1995، أي في غضون سنة واحدة، فقد ازدادت نسبة المصابين بالإيدز ب26 جزءا من المئة. وهذه الزيادة خطيرة جدا، لأن هذا القدر الكبير في الزيادة يوحي بأن هؤلاء المصابين بالإيدز لا يزالون على علاقات جنسية مع الأصحاء من الناس، وفي هذه الحالة لا يمكن إلا أن يتفشى المرض، لأنه حيثما كانت الحالة الأخلاقية متردية أصلا أصبح المرضى في تلك المنطقة رسل إيدز، حيث ينقلون هذا المرض إلى الآخرين، بل ينشرون هذا المرض قبل ظهور آثاره الأخيرة الفظيعة. أما ملخص البحوث الثابتة التي أجريت حول هذا المرض فهو أن المصاب بهذا الفيروس HIV فيروس نقص المناعة البشرية لا يظهر أعراض إصابته بهذا المرض طيلة 8 أعوام، ولكن في العام الثامن قد تظهر هذه الأعراض فجأة. فلو قدر أن يتحول هذا المرض إلى وباء عام 1998 أو عام 1999 أو عام 2000، يكون فيروسه قد بدأ يعمل قبل 8 أعوام، أي عام 1992 تقريبا. وكثير من المصابين بهذا الفيروس الذين يعدون مرضى الإيدز قد بدأوا بنشر هذا المرض رغم عدم ظهور آثاره فيهم، وهكذا فيمكن أن يحدث هذا المرض كارثة عظيمة في العالم كله في نهاية هذا القرن. هذا الإنذار لابد منه لأن له علاقة وطيدة بالجماعة. فلما أنكر أهل البنجاب المسيح الموعود عليه السلام تفشى الطاعون عقابا لهم في زمن المسيح الموعود عليه السلام، وتعرض له أهل البنجاب خصوصا. ताउन ने निशाना बनाया और ताउन के फैलने का ज़माना 98 से लेकर 1906 وزمن تفشي الطاعون كان بين عام 1898 و 1906، ما يعني أنه اشتد المرض قرب نهاية ذلك القرن، وكان يغادر بعد معاقبته المنكرين قبل وفاة المسيح الموعود بسنتين تقريبا، أي غادر الطاعون عام 1907، وهي السنة التي تم التنبؤ فيها بالطاعون القادم الذي سمي بنوع من الطاعون، إذ ورد في كلمات الإلهام نوع من الطاعون. أما بالنسبة إلى 100 سنة فقد ذكرت لكم عدة مرات أن هذا تقديري،
وهو مبني على الحقائق التاريخية التي تقول إنه قد تفشى الطاعون في زمن المسيح الناصري عليه السلام عقابا للمنكرين، ثم بعد 100 سنة أخرى تفشى مرة ثانية. فلو اعتبرنا مماثلة المسيح الموعود مع المسيح الناصري عليهما السلام إلى هذا الحد، حيث ستظهر في عصره آيات مؤيدة له كما ظهرت في زمن المسيح الناصري عليه السلام وفي الفترة الزمنية نفسها أيضا، أي إذا كان يجوز التخمين بهذه الطريقة وجر الأمر إلى هذا الحد من المماثلة، فليس ببعيد أن يظهر هذا النوع من الطاعون بعد مضي 100 عام على الطاعون الأول. मुमासलत को इस हद तक समझा जाए कि बहने ही उसी तरह ताईद में जाहिर होने वाले निशानात भी उसी वक्फे से जाहिर हों। अगर ये अंदाज़ा लगाना या मसीहत की मुशाबहत को इस हद तक ले जाना जायज़ है तो फिर हरगिज़ لم يكن الناس يفهمون في ذلك الوقت تعبير نوع من الطاعون. जिसे एक किस्म का ताउन कहा जाता है। अब एक किस्म के ताउन का लफ्ज़ का मुहावरा तो किसी को उसको समझ नहीं आ रही थी। कितने साल पहले मैंने मज़मून आपके अब्बा जान के कहने पर लिखा था फुरकान में। يسأل حضرته رحمه الله الأستاذ عطاء المجيب راشد ويقول: كم سنة مضت على كتابتي لمقال بهذا الخصوص في مجلة الفرقان بناء على طلب والدك؟ لعله كان عام 1972 أو 73 أو 76. متى توفي والدك؟ كان هذا قبل ذلك، أي عام 1976 تقريبا أو قريبا من ذلك. لقد قال لي المرحوم والمغفور له المولوي أبو العطاء إن هناك شبهات حول ما يحدث في العالم من أحداث يومية، حيث يصلنا كثير من الأسئلة تقول إن كثيرا من الأمور التي اعتبرها المسيح الموعود عليه السلام آيات على صدقه لهي عبارة عن حوادث هذا العصر، فما ردكم إذا ادعى أحد بأن هذه الأحداث إنما تظهر لتأييد؟ وكيف يمكننا اعتبار ظواهر الطبيعة آيات إلهية في حين أنها أحداث تحصل يوميا؟ ये मजमून मेरे सुपुर्द फरमाया हज़रत मौलवी अब्दुल अता साहब ने कि इसका जवाब आपने लिखना है। चुनाचे هذا هو الموضوع الذي فوضه إلي المولوي أبو العطاء لأكتب حوله، فقد كتبت مقالا نشر في قسطين أو 3، وفي أثناء البحث انتبهت إلى هذه النبوة للمرة الأولى وركزت على كلمات نوع من الطاعون بشكل خاص، وكتبت أن الأمراض أيضا من ظواهر الطبيعة، ولكن كيف يسعنا اعتبار الأمراض والأوبئة من الآيات؟ هل هناك نظير لذلك في الأزمنة الغابرة؟ فلما بحثت في الأمر ولا سيما في زمن المسيح الناصري عليه السلام من الناحية التاريخية، وجدت مفاجأة سارة أن الله تعالى قد جعل المماثلة بين المسيح الأول والثاني عليهما السلام بدقة متناهية وبتفصيل كبير. فلما تفشى الطاعون الأول كان ذلك في مناطق اليهود، أي في تلك المناطق التي أنكرت المسيح الناصري عليه السلام. فلما شاركت الحكومة الرومانية أيضا في ممارسة الظلم وارتكاب الفظائع بحق المسيحيين، تفشى في الحكومة الرومانية أيضا طاعون مخيف، وكان بين الطاعون الأول والثاني كما ذكرت 100 سنة تقريبا. उस वक्त रोमन एम्पायर में बड़ी खौफनाक ताउन फूटी है और पहली ताउन और दूसरी ताउन के दरमियान, जैसा कि मैंने बयान किया, तकरीबन 100 साल का फासला है। इस बात को नोट करने के बाद जो मैंने मजमून उस ज़माने में लिखा उसमें ये अंदाज़ा लगाया कि मेरे فلما انتبهت إلى هذا الأمر كتبت في مقال ذلك تقديري هذا أن نبوءة المسيح الموعود عليه السلام سوف تتحقق بكل جلاء بعد مضي 100 عام، وسيكون ذلك دليلا على أن تحققها ليس من قبيل حوادث الدهر، وذلك لأن حوادث الدهر التي سبقتها نبوءة عن وقوعها ثم تحققت في وقت خاص وفي حالة خاصة، لا تعد تلك الحوادث من مصادفات الدهر. لن يخترع الله تعالى قوانين جديدة لمعاقبة الناس، بل تحيط قوانينه الجارية كل شيء وتكفيه. لذلك فكلما أراد أن يعاقب أحدا عاقبه من خلال هذه القوانين نفسها،
فلا وجه لاختراع قوانين جديدة لذلك. إن حوادث الدهر أيضا خادمة له، وهو قادر على استخدامها في جهة معينة كلما أراد ذلك، إلا أن استخدامها سيكون بطريق يميز بين الحق والباطل. فلو حدث الأمر على هذا النحو لما ورد عليه أي اعتراض عقلي. ولكن لو لم يكن الأمر كذلك لأمكن للجميع القول أن حوادث الدهر هذه ظهرت من دون أن يكون معها أي دليل. فلا بد أن تسبقها نبوءة، ثم تؤدي هذه الحوادث إلى التمييز بين الحق والباطل، حيث يستهدف مثل هذه الأمراض بعض الناس خصوصا، ويترك البعض الآخر الساكن معهم. فإن مثل هذه الحالة لا يمكن أن يعزى إلى حوادث الدهر، ولا يمكن أن يسمى مجرد ظواهر طبيعية. والطاعون وإن كان يعتبر من ظواهر الطبيعة، ولكنه تحول إلى آية لأنه راعى المؤمنين بالمسيح الموعود عليه السلام، وكان هذا التمييز والفرق واضحا لدرجة أن المسيح الموعود عليه السلام قدمه في ذلك العصر تحديا أمام المعارضين. ولم يقم أي شيخ ليقول بأنه ليس صحيحا بحجة أنه قد مات في منطقة كذا أحمديون أكثر من غيرهم، بل حدث فرق واضح يدهش العقل. وأكبر الأدلة على حدوث الأمر على النحو الذي ذكرناه هو انتشار الأحمدية واتساع رقعتها في زمن الطاعون هذا نفسه. فلو لم يكن قد حصل تمييز بين الأحمدي وغيره في زمن تفشي الطاعون، وعامل هذا المرض الجميع بصورة واحدة، لكان محالا أن يدخل الناس في الأحمدية أفواجا. ولو عامل الطاعون الأحمديين معاملة ضدية، حيث تعرض له الأحمديون أكثر من غيرهم لأنهم والعياذ بالله قد آمنوا بالكاذب، وتعرض له غير الأحمديين بعدد أقل لأنهم لم يصدقوا هذا الكاذب، لكان ينبغي أن تنسف الأحمدية عن وجه الأرض. ولكن الذي حدث يثير العجب والاستغراب، حيث بايع الناس في زمن الطاعون بأعداد هائلة لم يبايع مثلها قط، وصار الطاعون مساعدا للأحمدية، حيث دخلت القرى والمناطق بأكملها في الأحمدية. अहमदी ऐसे हैं जहाँ जब भी पूछें कि बताओ कब अहमदियत आई थी, तो या कोई इलाही निशान बताते हैं कि फलां बुजुर्ग ने ये दुआ की, ये वाक़या हुआ, ये निशान देखा, या बहुत से भारी तादाद। لا يزال هناك عدد كبير من الأحمديين إذا سألتموهم كيف دخلت الأحمدية في أسرتكم، فإما أنهم يذكرون أن شخصا صالحا من عائلتهم دعا بكذا فتحقق ما طلبه مما أقنعهم بالأحمدية، أو جاء قبولهم الأحمدية نتيجة رؤيتهم آية كذا. وإلى جانب ذلك هناك عدد كبير منهم يذكرون أنهم بايعوا لسبب الطاعون. तमाम दुनिया के डॉक्टर्स गवाह हैं कि एड्स का तस्वुर भी अभी पैदा नहीं हुआ था। فإن تقديري عن نوع من الطاعون الذي سمي بالإيدز بأنه سيثور مرة أخرى بعد 100 عام لهو تقدير سبق ما توصلت إليه العلوم الآن، بل يشهد جميع أطباء العالم أنه لم يكن هناك تصور لمرض الإيدز عندما كتبت هذا المقال. ففي ذلك الوقت جعلني الله تعالى أكتب هذا الأمر، فلما جئت إلى إنجلترا سمعت اسم هذا المرض للمرة الأولى، حيث قالوا إن بلاء عجيبا نزل على الدنيا، وكانت الكلمات المستخدمة في ذلك الوقت هي It's a type of pestilence، أي أنه نوع من الطاعون، و pestilence هو اسم آخر للطاعون. फैल रही है अंदर अंदर एक बम शेल की सूरत इख्तियार कर रही है। ثم عم استخدام كلمة plague أي الطاعون، فهذا هو المرض الذي قدمت إحصاءاته أمامكم، فإنه في ازدياد وانتشار مستمرين، وإنه يشكل قنبلة موقوتة ستنفجر حتما. ولكن متى؟ لعله إلى نهاية هذا القرن، وعندما سينفجر سيلحق دمارا أكثر من السابق، لأن انتشاره سيكون واسعا، وسيصبح آية على صدق الأحمدية، وسيبايع الناس بكثرة لسببه. فرض है जमात पर कि पहले इसको आम करे, इस बात को फैलाए, दुनिया को मुतनब्बे करे। ولكنه فرض واجب على الجماعة أولا أن تنشر هذا الموضوع على نطاق واسع وتنبه العالم كله إلى ذلك، لأنه واجب أساسي وأخلاقي على كل متدين أن ينبه العالم إلى الأمراض الخطيرة والأوبئة الفتاكة، ولا بد من أداء هذا الواجب، سواء أدى ذلك إلى قبول الناس بالإسلام أم لا.
إنه واجب أساسي على كل إنسان، وإلا فلا دين له. لذلك لابد من توجيه هذا التنبيه أن هذا المرض عقاب، فعليكم إنقاذ أنفسكم منه. ويجب على الأحمديين أن يحملوا هذه الراية ويخبروا من حولهم عما هو حادث في هذا العالم. لعل بعض الناس يستاءون من هذا الكلام، ولعل الآخرين لن يعجبوا به ويقطعون علاقتهم بكم لأنكم فتحتم معهم مثل هذا الموضوع، ولكنهم إذا استمعوا إليكم مرة ودخل هذا الكلام في آذانهم ووقع في قلوبهم، فهناك أمل أن يغير الله تعالى قلوبهم عندما يحين وقت تحقق هذا الكلام. ولهذا السبب قد أعطي هذا الموضوع أهمية زائدة في الدرس، لأنه أمر يقع على جانب كبير من الأهمية، ويجب الاهتمام بالإصغاء إليه واستيعابه والاستفادة منه. 94 के इख्तिताम तक 13 से 15 मिलियन लोग HIV का शिकार थे. كان هذا المرض قد انتشر في 193 بلدا من بلاد العالم حتى 15 من كانون الأول لعام 1995، وكان قد بلغ عدد المصابين به نحو 1,200,000، وقد بلغ ارتفاع عدد المصابين بهذا المرض من كانون الثاني إلى كانون الأول لعام 1995 ما نسبته 26 جزءا من المئة. أما عدد المصابين بفيروس نقص المناعة البشرية فقد ارتفع من 13 مليونا إلى 15 مليونا حتى نهاية عام 1994. ما الفرق بين فيروس نقص المناعة البشرية HIV والإيدز؟ जो तभी निज़ाम दफ़ा कायम फरमा रखा है वो अगर नाक़िस रह जाए. إن عدد المصابين بفيروس نقص المناعة البشرية أكثر، إذ إنه ارتفع من 13 مليونا إلى 15 مليونا مقابل 1,291,000 إصابة بمرض الإيدز. HIV تلخيص لتعبير Human Immunodeficiency Virus، أي فيروس نقص المناعة البشرية. والمراد من نقص المناعة هو عدم تحرك النظام الدفاعي الطبيعي الذي أوجده الله تعالى في داخل الإنسان، أو افتقاره إلى القيام بضرورات الدفاع اليومي ضد الفيروسات والأمراض. وعندما يظهر مثل هذه الحالة نتيجة فيروس معين فإنه يسمى فيروس نقص المناعة البشرية، وكل جسم يحمل هذا الفيروس يعد مصابا به ولو لم تظهر عليه علامات المرض. وعند الفحص إذا علم أنه يحمل فيروس HIV فهذا يعني أن الفيروس قابع في هذا الجسم ويعمل عمله، أو أنه في حالة شبه سبات، ولكن يمكن أن تظهر عليه أمارات المرض في وقت ما. 94 के इख्तिताम तक और जिस रफ्तार से एड्स बढ़ी है فإن عدد المصابين بهذا الفيروس وصل إلى 15 مليونا تقريبا حتى نهاية عام 1994، ومن الممكن أن يزداد عددهم بسرعة أكثر من ازدياد نسبة المصابين بالإيدز، لأن هذا المرض ينتقل من واحد إلى آخر، ولذلك فإن عددهم بازدياد مستمر. ये है मुस्तकबिल के लिए जो बारूदी निज़ाम जो बिछाया जा रहा है सारी दुनिया में. هذا هو النظام الألغام الذي يزرع الآن في العالم، وتتم الاستعدادات لهذه التفجيرات. وفق تقديرات الخبراء وصل عدد المصابين عام 1995 إلى 16 مليونا و900,000. पहुंच गई है ऑलरेडी इस वक्त तक इनका ये अंदाजा है. और ولكن هذه التقديرات الإنسانية كثيرا ما لا تتوافق مع ما يحدث على أرض الواقع، إذ تحصل في بعض الأحيان زيادة مفاجئة. على أي حال وفق هذا التقرير بلغ عدد المصابين الذين يحملون فيروس هذا المرض 16 مليونا و900,000 في 193 بلدا من بلاد العالم. आदमी दुनिया के कितने ममालिक में 193. وأمريكا هي أكثر البلاد إصابة بهذا المرض، وقد بلغ عدد المصابين فيها 500,310 حالات. أما في أوروبا فإن عدد المصابين بالإيدز في المملكة المتحدة 11,494 حالة، بينما وصل عددهم إلى 30,000 تقريبا في كل من إسبانيا وإيطاليا وفرنسا. इस बीमारी का शिकार हो चुके हैं. यूरोप में से यूके में
एड्स के मरीजों की तादाद 11,494 है, जबकि स्पेन, इटली, फ्रांस में ये तादाद जैसे कि बयान की है हर एक में 30-30 हज़ार के लगभग है, यानी इनसे कम। أي أن نسبة المصابين في المملكة المتحدة أقل من البلاد الأوروبية المذكورة. أما في منطقة جنوب شرق آسيا فقد وصل عدد المصابين في تايلاند إلى 22,135 حالة، وهو بلد تمتلك فيه المسيحية قوتها، ولكن تايلاند من تلك البلاد التي تعاني من شح الوسائل لجمع الإحصاءات، لذلك هناك إمكانية كبيرة لأن يكون عدد المصابين أكثر بكثير من 22,000. बावजूद अमलन बहुत थोड़ी होगी, यानी तादाद अमलन इससे ज़्यादा होगी, मेरी मुराद है। ऑस्ट्रेलिया में 5,883 तादाद रिपोर्ट की गई है। ऑस्ट्रेलिया के मुतालिक मुझे ख़तरा है कि यहाँ ये बहुत ज़्यादा तेज़ी से। أما في أستراليا فقد بلغ عددهم 5,883 حالة وفق هذا التقرير، وأخشى بخصوص أستراليا أن يزداد انتشار هذا المرض فيها، إذ بدأ فيها انتشار الفاحشة على شاكلة أمريكا، وأهل أستراليا يقلدون أهل أمريكا كما يقلد الآخرين من عنده الشعور بالدونية، فإنهم يتبعون أمريكا في كل شيء، كما أنهم يقتفون آثارهم في إخراج الأفلام الخلاعية ومتابعتها أيضا. لقد وصل إليهم هذا المرض متأخرا قليلا، لذلك فإن عدد المصابين عندهم قليل، ولكن هناك خطرا كبيرا لأن ينتشر فيهم هذا المرض بسرعة فائقة. أما بالنسبة إلى ضحايا هذا المرض حتى الآن فقد مات به في أمريكا 291,813 شخصا، وهو عدد كبير جدا. ولو كان عدد الأموات في بلد واحد بسبب الإيدز قد بلغ أكثر من 191,000، فكم سيكون حجم انتشار هذا الفيروس بصورة خفية؟ وإن تيسر له مناخ أو طقس مناسب كما تنتظر بعض الجراثيم بعض المواسم خصوصا، فإنه سينفجر كوباء ويمكن أن يؤدي إلى إهلاك عدد كبير من الناس. ये तादाद CDC यानी सेंट्रल डिजीज कंट्रोल ऑफिस की एक रिपोर्ट से ली गई है। لقد أخذت هذه الإحصاءات من تقرير نشره CDC أي مركز مراقبة الأمراض، فلا يمكن أن تثار شكوك حول صحته لأنه قسم في وزارة الصحة والخدمات البشرية في الولايات المتحدة، وبما أن المرض يشكل كارثة للصحة العامة لذلك فقد بدأ تأليف الكتب حول هذا الموضوع. وأحد هذه الكتب الذي أعد بجهد كبير ألفه هانكوك أند أنفر كريم، لعله أنور كريم الذي هو صاحب هانكوك، من مصر أو من تركيا، لأن الأتراك أيضا يلفظون بهذه الطريقة، ولكنه إذا كان المؤلف تركيا فلا بد أن يقرأ اسمه تشاريم لأنهم يقرؤون الكاف تشا. هنا سأل حضرته أحد الحضور أين أخوك التركي، وسمع الجواب ثم قال حسنا. According to the World Health Organization, AIDS is the worst ورد في هذا الكتاب وفقا لمنظمة الصحة العالمية أن الإيدز هو أسوأ كارثة صحية عامة في أي وقت مضى، وهو أكبر من أن نفهمه. وهذا يؤيد ذلك الحديث النبوي الذي ورد فيه أن الله تعالى يعاقب مرتكبي الفواحش بعقاب خطير يندر له نظير في تاريخ البشرية، أي يصيبهم بمرض لا يعلمه الناس من قبل. وهذا ما ورد في هذا الكتاب المذكور، أن منظمة الصحة العالمية قد صرحت بأن الإيدز أسوأ كارثة صحية عامة في أي وقت مضى، وهو أبعد من أن تصله أفهامنا. यूनाइटेड नेशंस के इदारे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने ये बयान दिया है कि द वर्स्ट पब्लिक हेल्थ डिजास्टर एवर बियॉन्ड एनीथिंग इन आवर कॉम्प्रिहेंशन। In 1986 والآن نذكر بعض ما ورد في هذا الكتاب من إحصاءات حسب علم مؤلفه، حيث يقول عدد المصابين بالإيدز عام 1986 هو أكثر من 1,500,000 شخص في الولايات المتحدة، 300,000 نسمة في غرب ألمانيا، و100,000 نسمة في بريطانيا، ولربما
10 ملايين تقريبا في إفريقيا. لقد قرأت على مسامعكم بعض الإحصاءات قبل قليل، ولكن هناك فرقا بينها وبين ما ورد في هذا الكتاب من إحصاءات عن شيء واحد، إذ ورد في هذا الكتاب أنه في الولايات المتحدة وحدها بلغ عدد المصابين 1,500,000. أما الذي قدمته قبل ذلك فكان يبلغ بضع مئات من الألوف فقط، أو بالأحرى كان يبلغ 207,000 تقريبا، ولكنها إحصاءات تتعلق بالفترة الواقعة ما بين عام 1986 و 1991، وكانت هذه الحقائق قد أخذت مما نشرته مؤسسة يومينيتر ريبورت، فكانت هذه هي الحالة حتى عام 1991. أما هذا الكتاب فهو يقدم إحصاءات جديدة حتى بداية عام 1996، فيقول بأن عدد المصابين الآن في أمريكا قد بلغ 1,500,000. فلا يذكر الكتاب عدد المصابين بفيروس HIV، بل يذكر عدد المصابين بمرض الإيدز، وهو قد بلغ 1,500,000 في الولايات المتحدة، و300,000 في غرب ألمانيا، و100,000 في بريطانيا. أما في إفريقيا فقد بلغ عددهم 10 ملايين تقريبا. ليست المسيحية هي السبب في انتشار الإيدز في إفريقيا، ولكن المنطقة التي بدأ منها انتشار الإيدز هي في أوغندا، وهي منطقة ذات كثافة سكانية مسيحية. لقد قال لي بعض الناس إن المسيح الموعود عليه السلام قد تنبأ عن بلاد أوروبا أنها ستتعرض لمثل هذا المرض، فكيف انتشر إذن في إفريقيا؟ فلما زرت أوغندا بحثت في الأمر، والسبب وراء اعتبار العالم أوغندا بلدا أول في انتشار الإيدز في إفريقيا، فعرفت أنها منطقة مسيحية بحتة انفجر الإيدز فيها أولا، فالعلاقة واضحة. ولكن مع ذلك لا يسعنا القول إن المسيحية هي المسؤولة عن نشر الإيدز في إفريقيا، وذلك لأن هناك بعض التقاليد المشتركة السائدة ومتبعة، حيث لا تجرم إقامة العلاقات الجنسية من دون ارتباط ديني أو عقد قران رسمي مثل البلاد الأخرى. والسبب في ذلك أن بعض القبائل هناك لا تزال تظن أن إقامة العلاقات وإدخال المرأة في البيت نوع من الزواج، فإن كثيرا منهم يعتبرونه زواجا. ويأتي بعضهم بعد قبوله الأحمدية ويقول: تزوجنا منذ 30 عاما والآن نريد منكم أن تعلنوا نكاحنا. आम लोगों के सामने एक ताल्लुक कायम करो, अपने घर किसी को डाल लो, तो ये एक शादी का तरीका है। यहाँ से बहुत से लोग हैं जो इसे शादी समझते हैं और एमडी होने के बाद बसाव का आते हैं कि हमारी। وعندما نقول لمثل هؤلاء بأنه إذا كنتم قد تزوجتم سلفا فلماذا نقوم الآن بإعلان نكاحكم، فإنهم يردون قائلين: لقد تزوجنا بطريقتنا ولم يعقد قراننا بالطريقة الإسلامية، وبما أنهم يعتبرون هذه العلاقات جائزة من دون أي إعلان رسمي، لذلك يؤدي هذا الأمر إلى إشاعة الفاحشة على نطاق واسع، لأنه إذا جاز لهم اعتبار هذه العلاقات زواجا رسميا حق للجميع أن ينشئ مثل هذه العلاقات. وإذا سألهم أحد أجاب بأنها علاقات زوجية ليست إلا इस वजह से पुराने अफ्रीकी रस्म व रिवाज की वजह से कई मुसलमान इलाकों में भी ये बीमारी राह पा गई है और काफ़ी बड़ा खतरा बन रही है। وقد تطرق هذا المرض إلى بعض مناطق المسلمين أيضا لسبب هذه التقاليد الإفريقية القديمة، بل يتحول إلى خطر كبير. إنه ينتشر في السنغال أيضا، وليس السبب في ذلك إلا التقاليد الإفريقية القديمة. لذلك يجب على الأحمديين أن يستنكروا هذه التقاليد في الدول الإفريقية وينهوا عنها. वो भी इस्तेमाल करना चाहिए शफा देने के लिए, मगर जब ये तकदीर ज़ाहिर हो जाए फिर वो इलाज काम नहीं किया। وينبغي استخدام أدوية العلاج بالمثل كما وصفتها للشفاء قبل تفاقم الأمر، حيث لا يفيد أي علاج عند ظهور هذا القدر، ولا تحول دونه أي قوة في العالم. لقد تنبأ المسيح الموعود عليه السلام بتفشي الطاعون تأييدا له وآية من الله تعالى، ولكنه بالإضافة إلى ذلك نشر إعلانا أيضا أن من يريد الوقاية من هذا المرض فينبغي أن يستخدم هذه الأدوية. يدل هذا الأمر على صدق قلب هذا المبعوث من الله تعالى، ما أصدقه وأشده مواساة للبشرية. فمن جانب يخبر الناس بآية على صدقه، ومن جانب آخر يدلهم
مواساة لهم على التدابير الإنسانية التي يمكن أن تتخذ للوقاية منه. फैलेगी तो अहमियत की तायद में निशान के तौर पर फैलेगी. يجب على الجماعة الأحمدية أن تتحلى بهذه الروح نفسها، فينبغي أن نسعى جاهدين لئلا ينتشر هذا المرض، ثم إذا انتشر فسيكون آية صدق على تأييد الأحمدية. وهنا لا يتعلق الأمر بمعارضة الآية الإلهية، بل الأمر يتعلق بالنبل والحفاظ على القيم الإنسانية التي تمثل جزءا أساسيا من تعليم الأديان. فمن هذه الناحية يجب بذل السعي حتى ينعدم هذا المرض، ويجب توجيه النصح حيثما أمكن لإبعاد الناس من التعرض له. أقدم الآن مقتبسا آخر من الكتاب المذكور. In September 1985, Dr. Hasseltine, chief of the Laboratory of Biomedical Pharmacology في سبتمبر Harvard Medical من عام 1985 أعلن الدكتور هاسيتايم رئيس مختبر الطب الحيوي في كلية الطب في جامعة هارفارد أن ما لا يقل عن 10 ملايين شخص مصاب بهذا المرض في حزام الإيدز في إفريقيا. ثم يقول: لقد بلغ الأمر عام 1985 في إفريقيا درجة حيث صار عدد المصابين بالإيدز 10 ملايين تقريبا، ولكن الأمر تفاقم الآن، بل بعض المفكرين في إفريقيا بدأوا يثيرون هذا الأمر، وهو ما قرأته بنفسي في بعض الكتب، ولا سيما ما ردده المؤلفون السود من أمريكا في كتبهم، وهو أن تفشي الإيدز في إفريقيا قد تم بمكيدة مدبرة من الغرب، أي أنهم لا يسلمون بأن تفشي الإيدز يتعلق بنقطة ضعف فيهم، بل ينسبونه إلى مكيدة غربية. وقد أوردوا في بعض الكتب بعض المراجع التي عثروا عليها بعد بذل جهود مضنية، حيث تثبت لديهم أن بعض اللقاحات التي أرسلت إلى إفريقيا وروج لها على المستوى الحكومي بأنها تفيد في الوقاية من مرض وبائي معين كانت تحمل جراثيم الإيدز التي أدخلت فيها قصدا، فتفشى الإيدز حيثما انتشرت هذه اللقاحات. قد تكون هذه القصص والأساطير من نسج الخيال، فلا أصدقها، ولكن الإيدز ينتشر في هذه المناطق بكثرة لدرجة اضطر الناس إلى أن يفكروا بمثل هذا المنطق. كتب بعض هؤلاء المؤلفين بأن الغرب والشعوب المتطورة تنظر إلى حالتنا هذه وتستمتع بذلك، لأنها تتمنى أن يقضى على أهل إفريقيا حتى تفرغ من سكانها فتذهب هذه الشعوب لتستعمرها من جديد. فقد وصلت أفكار الناس إلى هذا الحد حيث يخشى أن تخلو إفريقيا من الناس، ولكن لن تخلو إفريقيا كلها، بل إن الجزء الذي يقطنه المسلمون في مأمن، ولكن الله تعالى يعلم إلى متى يبقى في مأمن. मुसलमान हिस्सा है वो तो अल्लाह के फजल के साथ अक्सर व बेशतर बचा हुआ है, कब तक बचता है अल्लाह बेहतर जानता है. أما حزام الإيدز المذكور في المرجع السابق فيحتوي على البلاد التالية كما ورد في الكتاب: The Congo, Zaire, Rwanda, Burundi, Uganda, الكونغو، زائر، رواندا، بوروندي، and Angola. أوغندا، كينيا، تنزانيا، زامبيا وأنغولا. Cases होगा वो लफ्ज़ छूट गया. The cases of AIDS have also been reported. ولكن تم التبليغ عن حالات الإيدز في السنغال وجمهورية إفريقيا الوسطى ونيجيريا أيضا. Dr. Jerry Falwell, president of the Moral Majority, whose Sunday morning services إن are الدكتور جيري televised فارول and watched by millions رئيس مؤسسة الغالبية الأخلاقية التي يعرض قداسها صباح الأحد على شاشة التلفاز التي يتابعها الملايين من الأمريكيين. मैं पहले भी कर चुका हूं. AIDS is changing not only sexual behavior. قال في تموز من عام 1983 أن مرض الإيدز هو عقاب من الله نزل لسبب مخالفة شرائعه وقوانينه الطبيعية، وهذا ما ذكرته سابقا أيضا. ثم ورد في الكتاب المذكور: الإيدز آخذ في التغير، ليس السلوك الجنسي فقط هو المسؤول عن تعرض الناس للإيدز، بل هناك جوانب أخرى كثيرة من العلاقات البشرية. يقرأ أمير المؤمنين رحمه الله:
هنا بعض الكلمات الواردة في بعض المراجع ثم يقول इससे भी कोई ताल्लुक मिल रहा है मुझे। لا حاجة لقراءة هذه आयत التفاصيल. का कूनू क़िरदतन खासिईन कि अगर तुमने हैवानों वाली ما هي الترجمة اللغوية الصحيحة لكلمة خاسئ في قوله كونوا قردة خاسئين؟ يجب أن تبحثوا في معنى خسأ. और आला يجب أن تبحثوا في معنى خسئ لأنني أرى أن لمعنى هذه الكلمة علاقة بالإيدز. तुम्हारी सजा ये है कूनू क़िरदतन खासिईन तुम खासिईन فأرى أن معنى الآية كونوا قردة خاسئين هو أنكم إذا أصررتم على اتباع الطرق الحيوانية في الاستمتاع بالملذات وأعرضتم عن القيم الروحانية السامية فستعاقبون حتما وسيقال لكم كونوا قردة خاسئين، أي كونوا صنفا دنيئا من الإنسان. يقال عموما إن الإنسان خلق من القرد ولكننا لا نقول بهذا، ولكن لابد من القول بالتطور لأنه قانون القدرة الإلهية وقد سلط القرآن الكريم عليه الضوء بالتفصيل. إلا أنه يقال أن هناك حلقة مفقودة ما بين الإنسان والقرد وهو ما يسمى بالحيوان المنتصب، أي ذلك الحيوان الذي كان يمشي منتصبا ولكنه لم يكن يستحق أن تطلق عليه تسمية الإنسان. فهناك حيوان آخر كان بين القرد والإنسان إلا أنه لا يعثر له على أثر. أما ما يعثر عليه فهو القرد، فلو قيل للإنسان أيرجع إلى أصله فسيرجع إلى الأصل الموجود وهو القرد، ولا يسعه أن يتحول إلى هذا الكائن الذي يشكل الحلقة المفقودة بين القرد والإنسان. बस अगर इंसान को ये कहा जाए कि वापस लौट जाओ तो वो बंदर ही बनेगा, दरमियान की जो गायब लिंक है वो तो नहीं बन सकता। तो ये अजीब बात है कि एड्स की बीमारी तहकीक के मुताबिक बंदरों से आई है और على أي حال ثبت بعد بحوث كثيرة أن الإيدز قد جاء من القرود. إنه لا يضر ببعض أنواع من القرود إلا أنه عند انتقاله منها إلى قرود أخرى أو إلى الإنسان يحدث هلاكا ودمارا. ولهذا السبب كنت قد كتبت ملاحظة على هذه الآية أي كونوا قردة خاسئين، एक और मजहर इस जमाने में इस तरह पूरा हो أنه قد يكون قد تحقق مفهوم هذه الآية في هذا العصر، حيث يصدق في حق بعض الناس هذا القول أي يصبح كالخاسئة من القردة، أي تلك التي أصيبت بهذا المرض الخبيث. A virus very similar to the one which causes AIDS was endemic amongst ورد في هذا الكتاب إن فيروسا يشبه إلى حد بعيد الفيروس الذي يسبب مرض الإيدز كان متوطنا بين القردة الإفريقية الخضراء. उन्होंने माइक्रोस्कोप से देखकर उसकी ज़ाहिरी शक्ल भी पेश नज़र रखी है, उसकी हरकत और सकनात भी। कहते हैं एड्स से बहुत मुशाबे है is found among African green monkeys. لقد أجروا بعض البحوث المجهرية التي أثبتت للخبراء أن هناك فيروسا تحمله القردة الخضراء في إفريقيا وهو يشابه فيروس الإيدز من ناحية الشكل الظاهري والوطني ومن ناحية تحركاته. ब्रीडिंग ग्राउंड मेरा मतलब है, उसको कुछ नहीं कहती। अगर ये बीमारी ग्रीन मंकी को ही खा जाती لقد وجد هذا الفيروس بين القردة الإفريقية الخضراء، ولكن الغريب أن آثار هذا المرض أي الإيدز السيئة في القرود الخضراء قليلة جدا. أي أنه مما يثير العجب أن الله تعالى قد جعل هذه القرود ماوى لتربية هذه الفيروسات، فإن هذه الفيروسات لا تضر بالقرود التي تحملها، فلو أهلك هذا المرض القرود الخضراء لما أدى ذلك إلى انتقاله. لذلك فإن القرد الأخضر هو مربي هذا الفيروس وحاضنه ومنشئه إلى أنه يبقى في مأمن من أضراره. لقد انتقل هذا المرض إلى مختلف أنواع القرود ولكنه أدى إلى إحداث حالة نقص مناعة تشبه مرض الإيدز في نوع من القرود يسمى ميكاك. Some Africans of eating uncooked green monkey brains regarded a delicacy in Zaire could well have had a role to play. कहते हैं कि ये जो एक जाइर के इलाके में खुसूसियत से يعتقد الدكتور روبرت جيلوز المتخصص بالإيدز أن عادات بعض الأفارقة في الأكل غير المطبوخ لأدمغة القرود الخضراء التي تعتبر طعاما شهيا في زئير يمكن أن يكون لها دور في الإصابة بهذا المرض. जो पकते थे वहाँ दिमाग तो नहीं खा करते थे, मगज, ये मगज लफ्ज़ है।
जब खाने के लिए इस्तेमाल होता है तो उसको दिमाग नहीं कहते, मगज कहते हैं। तो बंदरों के मगज कच्चे खा जाना बाद أي يقول بأن بعض القبائل في زئير تعتبر أكل أدمغة القرود نيات من أشهى الأطباق وأفضلها، حيث لا يماثلها أي طعام آخر، حيث يأكلون دماغ القرد نيا فور إهلاكه، وهذه الأكلة تعتبر موضة راقية في زئير. ويقول بأنه ليس ببعيد أن يكون هذا المرض قد انتقل إلى الإنسان من خلال أكله أدمغة القرود. और कहते हैं कि ये बैद नहीं कि इस जरिए से दिमाग से मुंतकिल हुई हो इंसान के अंदर, लेकिन ये जो मगज खाने का जो तरीका है इसका जिनसी बेराहरवी से भी एक ताल्लुक है और इसमें सिर्फ अफ्रीकन को अलग दिखाना। إن أكل أدمغة القرود أيضا يتعلق بالشذوذ الجنسي، ولا يجوز إبراز تفرد الأفارقة في هذا المجال. ففي بلاد المشرق البعيد مثل هونغ كونغ والفلبين وتايلاند وغيرها، والتي يوجد فيها هذا التقليد السقيم، ولعلكم عرفتم ما الذي أريد التحدث عنه، يذهب هناك السياح ويقيمون في الفنادق الراقية التي تقدم فيها أغلى الأطعمة وأشهاها التي يعتبرونها مثيرة للشهوة الجنسية. وطريقتهم التي يتبعونها أنهم يأتون على مرأى من الناس في هذا الفندق بقرد مغلول اليدين ومربوط بالكرسي المتحرك، وهو طريق متبع في الفنادق الغالية جدا، حيث كلما كان الفندق راقيا أظهروا بمزيد من الوضوح كيفية طبخهم الطعام، إذ يضعون فيه الزيت وترتفع أصوات الطبخ وروائحه ثم يلفونه أمام الجميع ويقدمونه. هذه هي بعض الأمور المتبعة في الفنادق الراقية والغالية جدا. ज़्यादा महंगा रेस्टोरेंट वो है जिसको आपके सामने पकता हुआ खाना दिखाएं और वही चीजें डालें, घी डालें, वहाँ सर की आवाजें भी उठें, खुशबुएं उठें। ففي مثل هذه الفنادق في الشرق البعيد يأتون بالقرد مقيدا ومعه سكين حادة جدا يحملها أحد، ثم بلمح البصر يقطع الجزء العلوي من جمجمة القرد ويضعه جانبا، في حين لا يستطيع القرد أن يحرك ساكنة ولا يستطيع أن يعلي صوته. वो आपकी आंखों के सामने यूं तेजी से उसके इर्द गिर्द वो देखे, एक कटाव देके तो ऊपर की खोपड़ी उठा देता है आदि। ثم يقدمونه للضيوف الذين يأكلون دماغه الني بالملاعق من ذلك الطبق الذي هو عبارة عن الجزء السفلي من رأس القرد. और फिर वो पेश किया जाता है तो बराह रास्त चमचों से يأكل الناس ويتلذذون ويتمتعون ويقولون ما أروعه وما أشهاه. بعد كل هذا لماذا تتهمون زئير فقط؟ إن مثل هذه الأمور تذكر عموما عن الأمريكان الذين معظمهم هواة الملذات، وهذه الأمور تذكر بصورة قطعية، بل أخبرني عنها أحد الأحمديين أنه رأى هذا المشهد بأم عينيه. هنا يسأل حضرة أمير المؤمنين رحمه الله الأستاذ عطاء المجيب راشد إمام مسجد فضل بلندن: أنت أيضا سمعت عن ذلك؟ سمع أمير المؤمنين كلامه ثم ذكر للحضور. يقول عطاء المجيب راشد إنه كان مبلغا في اليابان، فقد سمع من الوافدين من هونغ كونغ أن هذه العادة معروفة عندهم بأنهم يأكلون دماغ القرد، فلا نعرف في أي مكان انتقل هذا المرض إلى الإنسان ومن أكل دماغ القرد. لا شك أن دماغ هذا الإنسان لم يكن يعمل، لذلك أكل دماغ القرد، وإلا فلا يعقل ذلك. और यहाँ बरह रास्त जिनसी बेहरारवी से जो ताल्लुक है इसलिए मैंने बयान किया। وبما أن هذا الأمر أيضا يتعلق بالشذوذ الجنسي بشكل مباشر لذلك تطرقت لذكره، ولكن طفح الكيل وبلغت حيوانية الإنسان أو جهالته مبلغها. من ناحية يرفعون نعرات الحفاظ على القيم الإنسانية والحياة الحيوانية وجعلوا هناك مؤسسات تتابع هذه الأمور، ولكنهم من ناحية أخرى يأكلون بالملاعق أدمغة الحيوانات الحية بعد قطع جماجمها. إنها حالة عجيبة غريبة، لذلك فإن العقاب النازل لسبب هذه الجريمة في محله. المقتبس الأخير من الكتاب المذكور هو كالتالي: Much of humankind has now left its historic home in the west tropics of Africa. In our migrations, we have separated ourselves not only from our ancestors' parasites that remain for the most part bound irrevocably to the tropics,
but also from our primate cousins. We have been separated from these parasites for tens of thousands of years, are no longer resistant to the ravages of the disease they may cause. Dr. J. Levy of the University of California, San Francisco Medical Center makes a similar point. The AIDS virus probably originally occurred in Africa, was present in Africa and existed in balanced pathogenicity in that area. ये फजूल सी बात है. बात ये है, ये सिर्फ ये कहता है. هذا القول تافه جدا، يقول فيه بأننا ولدنا في إفريقيا ووجدنا أن الحياة بدأت من إفريقيا ومن هنا انتشرنا في العالم كله. والأمر الآخر الذي لا يقوله هو، بل أريد أن أقوله أنا، هو أن هؤلاء سيموتون في إفريقيا أيضا، وبذلك المرض الذي بدأ من إفريقيا. जिसका आगाज अफ्रीका से हो रहा है, तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन से बेहतर لا أرى قولا أفضل من إن لله وإنا إليه راجعون لإنهاء هذا الموضوع هنا. كل شيء راجع إلى الله تعالى. إن خيرهم يكمن في أن يرجعوا إلى الطريق الصحيح بأنفسهم قبل أن يدفعهم الموت إلى الرجوع إلى الله تعالى. Enver Karim is a Turkish name, huh? أنفر كريم اسم تركي، ولكنه لا يلفظ شريم بل هو كريم. كنت قد انتبهت إلى أنه اسم تركي، إلا أنني لم أكن أعرف هل يلفظ بالكاف أم بالشاء، وهذا ما يتعلق بأحد المراجع الذي ذكرته في هذا الدرس. एक हवाला पीछे रह गया है. गाना अफ्रीका के अंदर जो कुछ हो रहा है. أما ما يحدث في غانا بإفريقيا فإنه حسب الإحصاءات القطعية المنشورة فإن انتشار مرض الإيدز في المسلمين قليل، أما في غير المسلمين فهو كثير جدا. أقدم لكم شيئا من تقرير حول غانا. In Ghana it is factual that AIDS is spreading faster in Christian-dominated populations. From the figures given out by the National AIDS Control Program at the end of 1994, the northern region, which at least Muslims make about 70% of the communities, the prevalence of AIDS is lowest in the whole country. कहते हैं कि जो आदाद-ओ-शुमार गाना की يقول التقرير يتضح مما نشرته المؤسسات المرخصة من قبل الحكومة الغانية لجمع الإحصاءات أن انتشار مرض الإيدز قليل جدا في المناطق الشمالية، حيث إن 70 جزءا من 100 من عدد سكانها مسلمون، ولا توجد مثل هذه النسبة في أي منطقة أخرى في البلد كله. أما في المناطق المسيحية فترتفع هذه النسبة كثيرا جدا. وهكذا يتحقق إلهام المسيح الموعود عليه السلام بأن هذا النوع من الطاعون سيتفشى في أوروبا والبلاد المسيحية. إنها آية عظيمة. لا نعرف ما الذي سيحدثه الإيدز في العالم كله في المستقبل، ولكن الأحداث التي وقعت حتى الآن تدل دلالة واضحة على صدق المسيح الموعود عليه السلام. However, of late, ये जो warning में दे रहा था, ولقد ذكر في هذا التقرير هذا الإنذار الذي كنت قد وجهته، وهو لكن في الآونة الأخيرة في بعض المجتمعات المسلمة مثل تلك التي تعيش حول منطقة وها أخذ الإيدز ينتشر بسرعة كبيرة. منطقة وها هي تلك المنطقة التي معظم سكانها مسلمون، إلا أن عددا لا بأس به من المسيحيين وقبائل بيجون أيضا يقطنونها، ويبدو أنه لسبب الاختلاط مع هؤلاء أخذ الإيدز ينتشر بسرعة فائقة. It is worth to note that in those non-Ahmadi communities where by grace of Allah we are making large converts, the prevalence of AIDS and other sexually transmitted diseases is very low. ये prevalence है, ये prevalence है, तलफ़ुज़ इसका.
يسأل أمير المؤمنين رحمه الله كيف تلفظ كلمة prevalence. كذلك يسأل عن لفظ كلمة prevalent، ثم يقول إن اللفظ في اللغة الإنجليزية غريب أحيانا. والآن يقرأ مرة أخرى الفقرة السابقة باللغة الإنجليزية ثم يقدم فحواها ويقول कोई पता नहीं अंग्रेजी जो तलफ़्ज़ में बड़े बड़े करिश्मे दिखाता रहता है। अच्छा, prevalent among, ये क्या लिखा था इसने, मैं बताता हूँ। It is worthwhile to note that in those non-Ahmadi communities where by the grace of Allah we are making large converts, the prevalence of AIDS and other sexually transmitted diseases. هذا أيضا يدل على نبلهم أن المناطق التي يقل فيها انتشار هذا المرض مناطق يسكنها نبلاء من الناس، وفي هذه المناطق نفسها تنتشر الأحمدية أيضا أكثر من تلك المناطق التي يكثر فيها انتشار الإيدز. जहाँ एड्स की बीमारी आम है. Eastern and Ashanti regions have the highest rate of incidence of the disease, followed by Western region. These are mostly Christian area. In the southern sector of the country, इसका तर्जुमा यह है कि ईस्टर्न. ومعنى هذه الفقرة أنه في المنطقتين الشرقية وأشانتي حيث ينتشر الإيدز بسرعة كبيرة أو حيث تكثر حالات الإصابة بالمرض، فهي المناطق ذات الكثافة السكانية المسيحية وهي تقع في القطاع الجنوبي من البلاد. गलबे का इलाका है. जनूबी हिस्से में the central region which has the highest Muslim population, particularly Ahmadis, as the least prevalent of AIDS. फिक्रा कुछ उलझा हुआ मगर है, as should be considered, is known, ये होना चाहिए था, as the least prevalence of AIDS. कुछ फिक्र कुछ मिसिंग है, देखता हूँ दोबारा पढ़ता हूँ, शायद मैं पहले किसी खास लफ्ज़ को नज़रअंदाज कर चुका हूँ. In the southern sector of the country, the central region which يقرأ أمير المؤمنين رحمه الله بعض أجزاء هذه الفقرة ويقول لعل هناك خللا في هذه الفقرة لأنها غير مفهومة، ثم يرتبها بترتيب مناسب ويقرأها من جديد ثم يقدم فحواها ويقول لعل هناك كلمة مفقودة من هذه الفقرة. على أي حال معناها المناطق التي يكثر فيها المسلمون الأحمديون هي الأقل انتشارا لمرض الإيدز. वहाँ AIDS सारे मुल्क में कम से कम है. The national average of AIDS prevalence is estimated around. ويقدر المعدل الوطني لانتشار مرض الإيدز بنحو 14%، وهذا كثير بالنسبة إلى غانا، حيث ذكرت لكم أن هناك خطرا أكبر بسبب بعض التقاليد الفاسدة أن ينتشر هذا المرض في المسلمين وغيرهم، فالأوضاع تنذر بالخطر الكبير. The northern region is the lowest with about 1.5%. Some areas of Ashanti and eastern regions are as high as 14.7%. أي أن هناك آثار انتشار الإيدز في المناطق الشرقية المسيحية تصل إلى 14 جزءا من المئة. On the African scene, the tourist countries like Senegal, Ivory Coast, the Gambia, Kenya, Tanzania, Zimbabwe, Zaire, Uganda, etc. have AIDS prevalence between 8 and 25%. إن انتشار الإيدز في الدول الإفريقية السياحية مثل السنغال وساحل العاج وغامبيا وكينيا وتنزانيا وزيمبابوي وزائر وأوغندا وغيرها يراوح بين 8 و25 جزءا من المئة، وهي النسبة المذكورة في المناشير المطبوعة. يقول الباحثون من غانا إن انتشار الإيدز في المناطق التي هي مناطق سياحية وهي التي تعد حزام الإيدز يرجع إلى السياح الوافدين من الخارج من أجل الاستجمام وليس إلى سكان إفريقيا المحليين، فهذا المرض منهم وهم الذين ينشرونه. HIV prevalence among pregnant women in selected capital cities in East and Central African countries are officially given as follows. لقد أرسلوا إلي نسبة انتشار فيروس نقص المناعة البشرية بين النساء الحوامل في عواصم مختارة من بلدان شرق إفريقيا ووسطها، وستلاحظون أين تزداد هذه النسبة وأين تقل. في كنغالي تبلغ نسبة الإصابة في النساء الحوامل 32 جزءا من المئة، وهذه الإحصاءات
مخيفة، حيث أصبح 32 جزءا من المئة من النساء الحوامل يحملن هذا المرض وينقلن، وهذه هي المنطقة التي يسكنها عدد قليل جدا من المسلمين. فحيثما كان عدد المسلمين قليلا كان عدد المصابين بالإيدز كثيرا. वो इलाका है किंगाली का जहां कम से कम मुसलमान पॉपुलेशन है, कम से कम मुसलमान पे पॉपुलेशन, ज्यादा से ज्यादा एड्स, और सारी फिगर पढ़ने की बजाय आखिरी पे आता हूं, सब जगह यही चीज मदद है। असल में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन। فالآن بدلا من أن أقرأ جميع الإحصاءات أذكر لكم ما ورد في نهاية هذه القائمة، وهي منطقة دار السلام، وهي عاصمة تنزانيا، ويقرؤونها دار إسلام خطأ. وهذه العاصمة هي أكثر العواصم المذكورة كثافة سكانية، وترتفع فيها نسبة القاطنين المسلمين أيضا، ولأجل ذلك إن نسبة المصابين بالإيدز فيها أقل من جميع العواصم الثمان المذكورة في هذه القائمة. जहां सबसे कम मुसलमान पॉपुलेशन है वह एड्स की अक्सर सबसे ज्यादा। तो वो वेरी की जो فهنا أيضا يصدق القول بأنه حيثما كان عدد المسلمين أقل كان عدد المصابين بالإيدز أكثر، وهكذا لقد قلبت الحقائق والإحصاءات جميع خرافات القسوري. هذه الإحصاءات أخذت من كتاب بعنوان AIDS in Kenya، أي الإيدز في كينيا، ولكنه يحتوي أيضا على إحصاءات متعلقة بالبلاد المجاورة، ولا سيما عن بلاد تقع في حزام الإيدز. وناشر هذا الكتاب هو National AIDS Control Suppliers ENT، وطبعه Kenyan Denim Office. अब जी एड्स को दफनाएं और इसको दफनाने के लिए पूरी कोशिश करें। अब हम वापस والآن يجب أن نترك قضية الإيدز ها هنا ونعود إلى صلب الموضوع. हो गया तुर्की जुबान में जिस सी जहां चे की आवाज देती है वहां उसके नीचे एक छोटा सा शोशा। أما بالنسبة إلى اللغة التركية فقد حلت الآن قضية أخرى، وهي أنه حيثما أريد أن يلفظ سي بتشي فقد وضعوا علامة صغيرة تحته، ففي اسم أنفر كريم لا توجد هذه العلامة، مما يعني أنه يقرأ كريم وليس شريم. هنا يذكر أمير المؤمنين رحمه الله أنه كان يريد معرفة هذا الأمر، بأنه لو كتب حرف سي بعلامة صغيرة تحته فسيلفظ بتشي، وإذا كان بدونها فإنه سيلفظ كي. ثم يسأل حضرته أحد الحضور قائلا: كان ينبغي أن تعرف أنت أيضا، لأن بعض أقاربك أيضا من الأتراك. ثم قال: والآن نبدأ آية تالية، وإلا فسيصعب علينا الخروج من الموضوع السابق، والآن نكون قد وصلنا إلى الآية الخامسة من سورة النساء. आयत शुरू करते हैं वरना यहाँ से निकलना मुश्किल होगा। इन खिफ्तुम वाली आयत 4 है बिस्मिल्लाह समेत। अब हम आयत 5 पर पहुंच रहे हैं सूरह निसा की। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वातुन निसा सदुकातिहिन्ना निहला फ़इन तुबना लकुम अन शैइन मिन्हु नफ्सन फ़कुलूहु हनीयम मरिया। सूरह निसा आयत 5। आतुन निसा सदुकातिहिन्ना, औरतों को उनके मेहर। وآتوا النساء صدقاتهن أي أدوا للنساء مهورهن. نحلة تحتوي على معنيين اثنين يصدقان هنا معا: أحدهما أداء الشيء بطيب النفس، وثانيهما أداء الشيء باعتباره فرضا واجبا. لقد اختار القرآن الكريم لبيان هذا الموضوع كلمة عجيبة تحتوي على هذين المعنيين في آن واحد، ومع أنهما متضادان ولكنهما يصدقان هنا معا، فيمكن أن يؤدى فرض بهذه الطريقة أيضا، بأن يرمي الإنسان بالشيء المطلوب نحو صاحب الحق قائلا: خذه وارحل من هنا،
وهناك طريقة أخرى أيضا، وهي أن يؤدى هذا الحق بطيب الخاطر وبكل عزة ووقار واحترام. وهذه الطريقة نفسها مطلوبة عند تسريح النساء أيضا، حيث قال تعالى: أو تسريح بإحسان. لقد جمعت كلمة رحلة هذين الأمرين كليهما. وصدقات جمع صدقة، وهي من بين الكلمات الكثيرة المستخدمة للمهر. تلفظ كلمة صدقة بصور مختلفة. لقد ذكر صاحب المنجد تلك الكلمات بضبط اللفظ لكل منهما، وهي الصدقة والصدقة والصدقة والصدوقة والصداق والصداق. وتجمع هذه الكلمات على أصدقة وصدق. असदका और सदूक बताई है, हालांकि कुरान करीम ने लफ्ज़ सदुकातिहिन्ना इस्तेमाल किया है. هذا ما ذكر في المنجد، في حين أن القرآن الكريم استخدم كلمة صدقات. ولقد وقع كثير من المستشرقين في الشبهات لدى قراءتهم هذه الكلمة، وقالوا: ما معناها وما سياقها وكيف يمكن أن تستخدم عن المهر؟ ولكن هناك باحثا غربيا اسمه لين ألف معجما عربيا إنجليزيا قيما، فبحثه شامل حول هذه الكلمة، حيث يكتب: صدقة لغة الحجاز. صدقة ये हिजाज की डायलेक्ट है और इसकी قراءة ولها قراءة أخرى وهي صدقة، और صدقة की जमा صدقة وهي لغة قبيلة تميم. इसलिए मुंजद ने अगर से नहीं लिखी मगर लेन وتجمع صدقة على صدقات. وهكذا فقد ذكر لين هذه التفاصيل، وإن كان المنجد قد سكت عنها. يقول لين: إن أهل الحجاز يستخدمون كلمة صدقة عن المهر وجمعها صدقات، لذلك فإنه قطعي لا شبهة فيه أن المراد من صدقة هو المهر، كما فسرها جميع المفسرين المسلمين والمترجمين للقرآن الكريم من دون أدنى تردد. ولكن المستشرقين الذين يبحثون دائما عن اعتراضات على الإسلام أظهروا تعصبهم في هذا المكان، وقالوا: لا نعرف هذا الاستخدام لأن الصدقة لا تعني المهر. وأحدهم قد أبدى رحابة الصدر نوعا ما، حيث قال: ليس من معانيها المهر إلا في هذا المكان فقط. كل هذه الأقوال مغلوط فيها، بل تشهد بذلك جميع القواميس العربية، ولا يبقى مجال للشك بعدما شهد به قاموس لين الذي هو باحث غير مسلم، بل هو من إخوة هؤلاء المستشرقين ومن أهل الغرب، وإنه قد أدى حق هذا الموضوع بكل تفصيل. فإن تبنا لكم عن شيء منه، बस अगर वो दिली खुशी के साथ तिबना कहते हैं ताबा लकुम मिन निसाए, जैसे बयान पढ़ा था। فإن طبن لكم عن شيء منه، طبن لكم أي يتركن بطيب النفس، ومنه طاب لكم من النساء أي ما يحلو لكم ويطمئن قلبكم إليه. ऐसी हालत में अगर औरतें उसमें से कुछ छोड़ दें، فإن تركنا شيئا من هذا المهر بطيب الخاطر الذي لا شائبة من الجبر والإكراه فيه، نفسا أي من تلقاء أنفسهن، खूब रश्ता पश्ता खाओ, यानी कोई तरद्दुद की ज़रूरत नहीं है, खाओ पियो मज़े उड़ाओ उसके, तुम्हें कोई उस पर किसी किस्म का तरद्दुद नहीं होना चाहिए। فكلوه هنيئا مريئا أي كلوه بلا خوف وشك، وتمتعوا به أي يجب ألا تراودكم شكوك حوله. أخبركم بداية لماذا كان ضروريا ذكر هذا الموضوع هنا بشكل عام. أولا، ما يدفعون إلى أزواجهم مهورهن بطيب الخاطر، فإن ردة الفعل الطبيعية التي تظهر فيهن هي أنهن لا يجدن في أنفسهن رغبة في مهورهن، لأنه إذا كان الزوج محبا إلى هذه الدرجة حيث يؤدي حقوق زوجته بكل حب وشغف، فإن المرأة أيضا بطبيعة الحال تبدي رحابة الصدر وتقول: لا حاجة لأن تدفع لي شيئا، لأننا نشكل كيانا واحدا لا فرق بيننا، فاستخدم أنت هذا المبلغ إن شئت. فذكر هنا هذا الجانب لأنه سبقه ذكر العدل، ولا سيما الالتزام به في أداء حقوق المرأة.
औरत के हकूक इंसाफ के साथ अदा करो। इंसाफ के बाद कुरान करीम एहसान का मजमून बयान करता है। وهنا يذكر القرآن الكريم موضوع الإحسان بعد العدل، وهنا قد جمع بين العدل والإحسان بروعة بالغة تظهر فصاحة القرآن الكريم وبلاغته بأجلى صورة. فقد استخدم القرآن كلمة نحلة، وهي تحتوي على معنى الفرض والإحسان، لأن بناء الفرض على الإحسان، إذ قال الله تعالى هنا بأننا نتوقع منكم ألا تتوقفوا عند حد العدل فقط، بل يجب أن تؤدوا هذه الفريضة بإحسان، أي بطيب الخاطر والخلق الحسن الذي يؤدي إلى إحداث تأثير طيب في نفس المرأة. فإذا فعلتم ذلك فستعلمون أنه ليس جزاء الإحسان إلا الإحسان، فستتحسن أجواء بيتكم وستنالون جزاء هذا الإحسان من زوجاتكم. एहसान की जज़ा एहसान के सिवा कोई नहीं हुआ करती। तुम्हारे अपने घर का माहौल अच्छा होगा, तुम खुद इस एहसान يقول الله تعالى بعد ذلك: मान बात फरमाता है फ़इन तिबना लकुम अन शैइन मिन्हु नफ्सन फकुलूहु हनीअम मरिया। बस अगर वो فلو أحسن إليكم نتيجة إحسانكم إليهن، هذا الأمر لم يذكر مباشرة في النص، ولكنه يبرز تلقائيا كنتيجة طبيعية لترتيب الموضوع. فإن تركنا لكم شيئا من مهورهن من شدة حبهن ورضاهن بكم من دون جبر وإكراه، فلا تترددوا في استخدامه لكم في الأكل والشرب. ثانيا، الجانب الثاني المذكور في هذا الأسلوب البياني هو أنه قد ترسخ في قلوب المسلمين وصية النبي صلى الله عليه وسلم، حيث قال: الراجع في هبته كالكلب يرجع في قيئه. لذلك كانت طبائعهم تعافوا أن يستردوا شيئا مما أدوه نحلة، أي عندما يقول الرجال أننا أدينا هذا الحق بإحسان، بل أدينا أكثر مما كان واجبا علينا، تقول زوجاتهم خذوها أنتم إن شئتم، إلا أنهم كانوا يجدون في أنفسهم ترددا تجاه هذا الأمر. فهذا الموضوع هو ضد ما يقدمه بعض الناس من أن المجتمع المسلم يظلم بحق المرأة ويهضم حقوق اليتامى من النساء، وكأن المرأة لا تساوي شيئا، حيث كانوا يجيزون اعتبارها متاعا يباع ويشترى ويعاملونها كما يشاءون. فعلى الضد من ذلك أمر الله تعالى بالالتزام بالعدل تجاههن، ثم الحفاظ على أموالهن، ثم قال بأننا نتوقع منكم أكثر من ذلك لأنكم أهل لذلك، فإنكم خدام محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فإذا أديتم هذه الفريضة فستؤدونها بإحسان، ثم إذا أحسن إليكم ردا على إحسانكم، فإننا نعلم أنكم تتمتعون برحابة الصدر وتتحلون بأخلاق عليا، فلن ترغبوا في الأخذ منه شيئا. لذلك نقول لكم إنه لا بأس في أن تستخدموه. فإن إبداء رحابة صدر كهذه في مجتمع فقير كالذي كان في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، الذي كانت تنزل فيه هذه الآيات، له أمر غير عادي، حيث كان أفراد ذلك المجتمع قد تحلوا بتلك الأخلاق العليا، حيث أصبحوا يقولون بأننا قد أدينا وأعطينا فلا يسعنا الأخذ منه شيئا. حدث حسب كانت هذه المنعة لذكرها هنا هذه الطريقة المذكورة لتظهر أنهم قد تشربوا تعاليم النبي صلى الله عليه وسلم حتى صار جزءا من وجودهم، فما كانت تسعهم استعادة ما أعطوه. الأمر الثالث المذكور هنا كلمات هنيئا مريئا. أين ذهبت عقول أولئك الذين يقولون إن قدر المهر هو 32 روبية أو دراهم أو 40 درهما؟ يقرؤون هذه الآية التي تقول بأن ما تؤدونه من مهر إلى أزواجكم فلو دفعنا إليكم شيئا منه فكلوه هنيئا مريئا. فهل يتوقعون أن تدفع النساء 4 روبيات من مجموع 32 روبية؟ فهل ذكرت كلمات هنيئا مريئا عن هذه الروبيات ال4؟ فلا يعقلون شيئا ولا يفكرون أنه يثبت من ذلك أن المهر مبلغ كبير، حيث لو تركت الزوجة شيئا منه فإنه أيضا يبلغ حدا يعتبره الزوج ثروة له. لقد انتهى الوقت الآن، لذا سأذكر الأمور الأخرى غدا إن شاء الله. أعوذ